الاخوان كيف ما كتلاحظوا جيت كنشارك معكم واحد التخليطه اللي هي تخليطه علفيه وكتحتوي على نسبه البروتين بواحد النسبة اللي هي عالية جدا جدا. وهنا الاخوان تتكون العليقه كاملة. هاد العليقه خويا كتحتوي على المواد البروتينيه وكذلك الالياف لكي تساعد على الهضم والاجترار. عندنا هنايا النخاله حمراء، عندنا هنا الفصه بيب مجففة، شي حاجة اللي هي la marque مزيانه ديناكوم، وعندنا كذلك لب الشمندر شي حاجة اللي هي رقيقه، وكذلك عندنا الفرينة وعندنا الذرة وعندنا كذلك زريعه ديال التورتو. هادو هما الاعلاف اللي كنستعملو، والله يدير اللي فيها الخير الخوت والله يرحمنا من عنده.